مبروك لنا يا اخوان. خليجي 25. اداء المنتخب العراقي 10 على 10، اداء الجماهير 10 على 10، اداء الافتتاحيه والختاميه وجماله هذا الموضوع 10 على 10، البطولة 10 على 10. مبروك يا اخوان، واخيرا من بعد 1000 سنه، ما ادري ايش وقت يا اخوان. مبروك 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 اني، ومبروك المنتخب العراقي والشعب العراقي، و hard luck لكل المنتخبات العربيه. كاظم الساهر الله كريم. اليوم يا اخوان راح نشوف فيديوهات ونسوي ردة فعل وميمزات وكل شيء يخص بنهائي خليجي 25. وبالمناسبة، شكرا لكم كلش كلش على الدعم على اغنيتي يا اخوان مال نهائي 25. ان شاء الله بالحلقة الجاية راح اسوي ردة فعلي على تعليقاتكم وردكم على اغنيتي ودعمكم على هاي القناة. هاكم هذا. okay، اول شيء صراحة صراحة اني ما ادري، يعني قناة الكاس ما اعرف شو اقولها، يعني فاتني الغنى مال ماجد المهندس يا اخوان، والله العظيم فاتني. ماجد المهندس، خليجي 25، خليجي لا خلي يروح. ماجد المهندس واحلام. اوه، غنى النشيد الوطني. هل اراك، هل اراك، اراك والله دارك اراك. هل أراك في لا لا، لا تبكي، لا تبكي، لا تبكي، لا تبكي. يلا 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 يا معود، سهلة، تعدي تعدي، امور دنيا. موطني، كافي بكي، كافي. غني شي، سوي شي. لا والله سبع سبع ماجد المهندس والله. جينا رافعين اعلام يا محلى العراق بالخوانه، جينا اتوقع قالوا انه الجمهور قالوا على عماد كاظم او هيجي. الله يحفظكم يا رب. الله يسلمك. الله يحفظكم. الله يسلمك. ويحفظ العراق. غالي. واشوفكم دائما بخير وصحة ربي يحفظك. وسلام. فدور ولك. بوس مرة ثانية. الله لك، سجد سجد، شو صار بالجمهور؟ سجد، خرب اني. كل الحب والاحترام الاستاذ ماجد المهندس، وحش وحش ماجد يلعب. احلام، اي الملك احلام بعد. الله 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 يا احلام، فوق، علي علي علي. الله يا اخي، ما اريد شعور يعبر، ما ضايقه، والله العظيم، اقسم بالله ما ضايقه. خرب الوقت. الله، سبعة والله، سبعة والله، تلعب، خلت العلم على راسه. يا سبحانك ربي، والله ما علي تعليق يا اخوان. هاي هنا من وصل ماجد المهندس نزل سجد، مدري ايش سوى حركة. الله يا ماجد، ماجد تلعب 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 تلعب. اهداف العراق خليجي 25، راح نشوف الاهداف، ما اعرف ليش حبيت ارجع استرجعهن. يا ابا، اقسم بالله ما اخذت موضوع الاعلانات والله. يا ابا كافي اعلانات، اقسم بالله مو وضعي هاي يا رب العباد. مرت بالسلام على المنتخب العماني. ترى الهدف مال ابراهيم بايش ساقط. هنا الهدف، اتوقع هنا الهدف بابا. ترى من زاوية مو صعبه، ترى ما مو صوب يا رب. لك عيني، هنا من جلال صد الحارس، ما اعرف شو اقول. جميل الاحمدي يتقدم، الله مستحيل. اسمع صوت الجمهور يا اخي، اسمع اسمع، خرب مني. احتفال المنتخب العراقي خليجي 75، هذه اللقطة لما قالوا بيه من حسين هداف البطولة وابراهيم بايش هداف المدري شو اسمه. مع جائزة هداف البطولة أيمن حسين. حياهم حياهم، يستاهل والله يستاهل، سبع. أما جائزة أفضل لاعب في هذه افضل لاعب البطولة ابراهيم. فقد حصل عليها لاعب المنتخب العراقي إبراهيم بايش. وحش ابراهيم، سبع. لحظة تسليم الكأس بكل تأكيد. اي لحظة، لازم لازم جلال، اذا مو جلال يستلمه من يستلمه؟ تقول لي شي، جلال هني. اي يونس محمود. الآن هذه الله، هاي بالضبط اللقطة مال يونس محمود ذكرتني بصورة اتوقع جد جبال كل عراقي. يونس محمود بطل اسيا. راقبوا لي هاي الصوره، راقبوا لي هاي الصوره، راقبوا لي هاي الصورة. نفس الشيء والله يا اخوان. ليش كذب عليكم؟ النهائي هذا، شوفوا خليني اقول لكم سالفه. نهائي كاس العالم فرنسا ضد الارجنتين، قلت هذا اقوى نهائي اشوفه بحياتي، ما راح اشوف مثل هيك نهائي بعد ابدا، وصدق كانت مباراة يعني عظيمة. بس النهائي اللي تفرجته اليوم ما اشوف بعد مثل هيك مباراة بحياتي كلها، ما اشوف مثل هيك نهائي بحياتي كلها. خلاص انت قفل قفل ملفهم، هذا النهائي قفل الملف يا اخي. يمكن الحكي مالتي راح يضوجكم، وخاصة المو عراقيين راح يضوجهم حكي، بس يا اخي بطوله 25 والله تتقارن بكاس العالم يا اخي، والله تتقارن يعني مع كل الاحترام، بس والله تتقارن بكاس العالم من ناحية افتتاح، من ناحية النهائي، اداء المباراة النهائي يا اخي اداء مو طبيعي. يعني انا قبل ما تبدي المباراة كنت فاتح بث على الانستغرام، ضيفوني على الانستغرام لا تنسون، فسالوني قال لي شو تتوقع من يفوز، العراق لو لو عمان؟ قلت لهم العراق راح يقول 2-0، ايمن حسين، بس والله كنت كذاب، كنت متوقع المباراة 50-50، 50% العمان، 50% العراق. احتفالات عارمة بعد تتويج مباشر، احتفالات عارمة بعد تتويج العراق بطلا لكأس الخليج. مباشر، احتفالات عارمة بعد تتويج العراق بطلا لكأس الخليج العربي. هاي اصعب كلمة بحياتي. يلعن ام الاعلانات، يلعن ام الاعلان اللي طوله 50، ما يلعن ام الاعلانات. لا، اقسم بالله مو لعبه هذا يا اخي. كمل كمل، الان احنا سوينا ملعب حصرا في بغداد. اي والله، اي والله، والله تستاهل، عاصمه. وهم خلي يشوفون الدولة كلها. صح. شنو تقول اليوم؟ اريد تنقل للعرب اجواء بغداد، شنو هي؟ هم خلي يشوفون هاي التصوير وهم جو بغداد. بغداد امنه امنه امنه، وشكل شاء الله. صوره النقل على بغداد مو امنه، هاي كلها كذب. بغداد تخبلوا من يا اخوان، بس ابو الزبل غلط، ابو الزبل طبته غلط يا وليد. هذا ليش يشبه يا ماتش مدري شو اسمه هذا مال الحفره. هاي احتفالات الجماهير العراقية في لندن. اوه، الام هاي حقيقية يا اخوان. الام إيه. إيه. تكشي شيء يابي. احتفال المدرب العراقي المجنون. ايش ترى؟ شوف المدرب ايش راح يسوي. لكن من تقرت ما عندي علم العراق، شلون من يجيب علم العراق؟ فرحة البلبل الفوز المنتخب العراقي. اي الله، شنو هاي موضوع البلبل المرعب؟ ما دافتهم بس شي شنو الموضوع؟ okay، هذا الهدف الثالث يا اخوان من منتخبنا. يا الله، يلا يا امجد عطوان، ملعوبه الكره عراقية داخل منطقة الجزاء، الله الله. ترى قد ملعب، انا قلت بس اذا بس نروح جزاءات خلاص ينتهي الموضوع، GG، بس نروح جزاءات GG. اخوان، hard luck المنتخب العماني، والله العظيم لعبوا لعب كلش رهيب، hard luck لهم. جلال الزين الحيتان، اي هي اللي قريت. صعدنا بزود مو بالغش. مو بالغش، مو بالغش. الله انخلقنا كبار، ما نتفلش تفلش. لا لا، زينة هاي، زينة هاي الاغنيه، عجبتني. okay، شو رايكم نطب الانستغرام هسه؟ يا اخوان، ابو فلج للعراق، هذا ابو فله رجل مهذب. نورت نورت يا ابو فله، نورت نورت. ما شفت واحد يجي يتهيلق، والله زعلان لين زوجتي ما تقبل نسمي ابننا ايمن حسين. رهيب رهيب يا اخوان، هويشم رهيب. ايران 3-0 على العراق. انا عدنان يتعارك ويا الايرانيين حتى العالم تصمم له يشير يوتيوب. مو طبيعي والله، مو طبيعي والله. خليفة ناشروني خليفة. هلا بالاخوة اللي حضروا ونوروا البصرة، انتوا اهل هالبيت، حياك بديرتك يا الازرق، هالطارش بصراوي دازيل الكويت. حي العماني جاك، لا تستغرب خال، انتوا اهل داري، خلي المدرج نار ولك هاي صار الكل محتاري. حي خالي كل الحضر من اليمن لين قطر، الفيحة تتهلي بالخضر، من المملكة هذا الصقر. مروا علينا مر بسفينة أعمر بحريني. اغنيته اقوى ب 100,000 مرة. يوم للتاريخ، حفظوه، شهر الواحد يوم 19، يوم فوز المنتخب العراقي. شكرا على تفاعلكم، مبروك لكم ومبروك لنا، و hard luck للمنتخبات العربية. شكرا على دعمكم الرهيب على الاغنية وعلى الفيديوهات على هاي القناة الجديدة يا اخوان. احبكم وايد، تنسونا بال like، اشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، وبس، مع السلامة.